امي امي امي، اجا صور معايا فيديو. تحب تعديني على الاخلاق الحميده؟ ليه بابا؟ ما عادش مصور معاك حتى فيديو. يجيب ايامك تحب تمشي البوفردة. يا امي. يا مالا تحب نمشي البوفردة باش بوك يمشي ياخذ مرة اخرى ويبدلني. يا ناري على روحي. يا اخي شبيك؟ علاش تحكي؟ كيف مازال يحكي؟ ولدي بابا عيني يحب يدخل الحبس. ولدي انا اسمه يحب يدخل الحبس ويرتاح مني. يا اخي شبيك تحكي هكا؟ يا اخي شفما؟ ولدي كيف ايامك ان شاء الله، والله لن يغمي عليك. ايش دخلنا في هذا توا؟ تحب تدخل الحبس كيف ايامك، كيف ايامك يرميني فيك ان شاء الله. باهي، في بالك الدعاء نتاعك هذا ينجم يعديك على الاخلاق الحميده؟ انا نطلع عليك. والعنف زاد. قل لي يا اخي شكون هذه حميده؟ عاتقة، قولي ما تعرفش حميدة. حميدة مرت محسن العطار.